الحزن هو شعور عندما يحدث شيء ما يجعلنا غير فرحين ونريد البكاء أو نحتاج لشخص يخفف عنا. بسكوتي كانت كتير طيبة، أنا كنت كتير حبها، وهلا ما عم لاقي منها. أنا هلا حاسس حالي كتير كتير. خلص ما عاد احكي عن الموضوع. قاعد بالقرن ساكت، مو عباله يحكي ولا عباله يلعب، وحاسس بده يبكي.